Salam alaikum wa rahmatullah. Dans cette séance, on va corriger le concours commun d'accès aux filières de médecine, pharmacie et médecine dentaire 2020-2021. قبل ما نبداو التصحيح غادي نهضروا على quelques remarques. باش نبريباري لو كونكور د ميديسين ما كافيش انني نخدم تمارين ونخدم دي كونكور قدام، لانه كاينين بزاف اللي خدموا دي كونكور ضابطين داكشي مزيان، تعطي اي سؤال يجاوب عليه، ولكن ما نجحوش في لو كونكور. علاش؟ لانه خاصك ضروري تلعب على العامل النفسي، يعني انك ما تخلاش نهار لو كونكور، لانه واخا تكون ضابط مزيان الامور ديالك، الا تخلاتي نهار لو كونكور راه غيوقعوا لك مشاكل. وضروري من شويه ديال التوتر، عندك ان كونكور ضروري غيوقع لك شويه ديال التوتر، شويه ديال الخوف، ولكن راه الا وصل لواحد الحد معين غادي يقدر انه يسبب لك عدم النجاح في الامتحان. وهنا واحد القضيه كانت وقعت بالنسبه لبزاف، كاين اللي ضابط مزيان الامور ديالو، فاهم مزيان، يقدر يجاوب على اي سؤال، ولكن نهار لو كونكور كيعطيوكم ورقه غادي تجاوبوا فيها في الفيزيك، ورقه غادي تجاوبوا فيها على لي مات، ورقه غادي تجاوبوا فيها على الشيمي مثلا، ورقه غادي تجاوبوا فيها على الاس في تي. كاين اللي بهذيك الخلعه في بلاص ما يجاوب على المات في الورقه ديال المات، جاوب على المات في الورقه ديال الاس في تي، ولا في الورقه ديال الشيمي، ولا في الورقه ديال الفيزيك. هادو من بين الامور يعني اللي يقدر يسببوا داك الخوف الزائد ولا داك التوتر الزائد نهار لو كونكور. تاني حاجه، الا عطيتك اون كيسيون ما كافيش انك تجاوب عليها، وانما خاصك تشوف شحال ديال الوقت درتي باش جاوبتي عليها. يعني نهار لو كونكور الا كان لو كونكور ساهل كيكونوا بزاف ديال الاسئله، وبالتالي واخا تجاوب على واحد القدر معين من الاسئله تقدر ما تنجحش، لانه كاين بزاف اللي يجاوبوا على اكثر ديال الاسئله. اذا فاش كيكون الامتحان ساهل خاصنا نجاوبوا على بزاف، وباش نجاوبوا على بزاف خاصنا نكونوا سرعه في الاجابه. بطبيعه الحال هنا كاين فرق ما بين السرعه والتسرع، يعني نكون سريع في الاجابه، يعني نكون ضابط مزيان كيفاش ندير لي كالكول، يعني وبزاف ما ضابطينش مزيان الحساب. الا كنت سريع في الحساب فراه غادي نجاوب على اكثر عدد من الاسئله في اقل وقت ممكن. الا كنت بطيء في الحساب يعني ما كنحسبش مزيان، فما غاديش نجاوب على بزاف ديال الاسئله، وبالتالي الحلول ديالي غادي ينقصوا. اما الا جينا نشوفوا المحتوى لي كيسيون اللي كاينين في لو كونكور فهما دي كيسيون تري سامبل، يعني في المستوى. بالنسبه لا بريباراسيون دي كونكور غادي نديرو واحد العرض بالنسبه للناس ديال الميديسين لينسا اي لينسام. المحتوى ديال الفيديوهات كيكون فيديوهات فيها دروس، ماشي دروس وانما فقط بعض التقنيات اللي كتساعدنا على الاجابه بسرعه على بعض الاسئله. راه ماشي لي كيسيون كاملين عندهم دي زاستوس. غادي تشوفوا لو كونكور 2020 السؤال كنجاوب عليه بالطريقه العاديه، ما كاينش استوس ولا طريقه اللي سريعه، ولا كاينه طريقه واحده كنا كنديروها كاينه في لو بروغرام، يعني اللي كنجاوبوا بها في لا ريداكسيون هي نفسها اللي غادي نجاوبوا فيها في لو كونكور، راه ما كاين حتى شي فرق. قلنا كاين الفيديوهات فيهم دروس صغيره اللي فيها يعني بعض التقنيات، عاد غادي يكونوا تصحيح امتحانات سابقه. بالنسبه للانصام كاينين امتحانات سابقه وبالتالي غادي نجاوبوا عليهم. اما بالنسبه للميديسين عندنا امتحان واحد ديال 2020 2021. علاش ما هضرتش على الامتحانات القدام؟ لانه في الامتحانات القدام كنتي الا باغي تبريباري ميديسين فاس خاصك تراجع مزيان لي كونكور القدام دو ميديسين فاس، يعني بعض الاسئله كيبقاو كيتعاودوا وهما خارج البرنامج، يعني كيكونوا صعب شويه ولا ما شايفينهمش خارج البرنامج، اسئله يعني نقولوا ماشي المستوى ديال الباك. هادشي كان شحال هذا كان قبل، اما دابا حيت ولا لو كونكور كومان يعني ناسيونال، الا شفتوا لي كيسيون كلهم في لو بروغرام، ما كاينش شي سؤال اللي غادي نستعمل فيه اسيوس ولا شي حاجه ما كايناش في الباك. يعني لي كيسيون كاملين كنجاوبوا عليهم بالطرق اللي عندنا في لو بروغرام، خصوصا انهم حطوا ان بروغرام اللي خاص ضروري هذاك اللي كيصايب الامتحان ولا ديك اللجنه اللي كتصايب لو كونكور خاصها تحترمه. ما عندهاش الحق انها تحط سؤال اللي ما كاينش في لو بروغرام. يعني كاين واحد القيود اللي داروهم باش يتحط لو كونكور د ميديسين، ماشي فحال شحال هذا، يعني كانت لافاك هي اللي كتكلف، وبالتالي ما كاينش واحد الرقابه على المحتوى ديال هذاك لو كونكور.
يعني كيحطوا اللي بغاو، وهذه بطبيعة الحال ماشي شي حاجة اللي يعني كانت غدير واحد الاختلاف أولا كتنقص من تكافؤ الفرص، لأنه ان كونكور سوا كان صعيب سوا كان ساهل فكلشي تيدوزو. المهم ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. لو كونكور ديال الميديسين ولا ناسيونال ولا ان بروغرام اللي كيتحكم فيه، وما عندناش اون باز دو دوني يعني دي كونكور قدام اللي غادي نتبازاو عليهم، ولكن غادي نحاولوا اننا نديرو دي كونكور اللي نبازيوهم على لو بروغرام، ولا نحاولوا نقلدوا هذاك الشكل اللي تحط به الامتحان بالنسبه ل 2020 2021. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه للاشتراك في هذا العرض هذا، راه عبر رقم الواتساب اللي غادي يبان لكم على الشاشه. اذا غادي ندوزو دابا للتصحيح، غادي نبداو بلي مات. Alors la première question. Si z est le nombre complexe, vérifions le module de z est égal à la racine de 2 et l'argument de z est égal à pi sur 3. z هو العدد العقدي الذي يحقق معيار z كيساوي جذر جوج وعمدة z كتساوي بي على 3. السؤال كيطلب مني نحسب القيمة ديال z puissance 3، la valeur de z puissance 3. إذا اشنو هما المعطيات اللي عندي لو موديول وعندي لارغومون. اذا شنو يمكن لي نكتب؟ يمكن لي نكتب لا فورم اكسبونسيال. دائما ملي نبغي نحسب اون بويسونس دان نومبر كومبلكس، خصوصا الا كانت كبيره يعني كبر من 3 مثلا، فدائما كنعتمدو على لا فورم تريغونومتريك الشكل الأسي او لا فورم اكسبونسيال. اذا شنو كيساوي زد؟ زد كيساوي لو موديول دو زد فوا ليكسبونسيال اي l'argument de z اللي هو في هاد الحالة la racine de 2 fois l'exponentielle i pi sur 3. إذا شنو كتساوي z puissance 3 كتساوي la racine de 2 fois puissance 8 fois l'exponentielle i pi sur 3 puissance 8 اللي هي 8 pi على 3. Alors la racine de 2 puissance 8 شنو هي؟ هي 2 puissance 4. Et 2 puissance 4 شنو هي 16. بقى لينا دابا هاد ليكسبونسيال. راه فاش كنبغيو نحسبو اون بويسونس، اول حاجه كنحتاجو لا فورم تريغونومتريك ولا ليكسبونسيال ديال هداك العدد اللي بغينا نحسبو لا البويسونس ديالو، ومن بعد خاصنا ندوزو من لا فورم اكسبونسيال لا فورم الجبريك، لانه الاختيارات هنا عاطيني لي فورم الجبريك الشكل الجبري. اذا خاصني نكتب هاد زاد اس 8 على الشكل الجبري ديالو. اذا خاصني نفرق هاد ليكسبونسيال هذا. هنا كيفاش نحسب كوسينوس ديال بي على 8 وسينوس ديال بي على 8؟ هنا فين كيبقى السؤال. لذلك شنو غادي ندير هنايا؟ اول حاجه خاصني نحاول نختزل هاد 8 بي على 3. البسط كبر من المقام، او البسط كبر من المقام في جوج. البسط كبر من المقام في جوج. اذا غادي نحاول بين دو بي بلس باش هاديك دو بي تختزل. إذن إلا كان المقام أولا البسط كبر من الدوبل ديال المقام، هنا كندير لها 8 كبر من الدوبل ديال 3 يعني كبر من 6، إذا غادي نفرق هاديك 8 على شكل 6 زائد جوج. دونك غتبقى ليا 6 بي على 3 اللي هي جوج بي زائد جوج بي على 3 اللي هي 16 في ليكسبونسيال إي دو بي سور 3. دونك 16 دابا خاصني الكوسينوس ديال دو بي سور 3 كوسينوس دو بي سور 3 بلس اي فوا سينوس ديال دو بي سور 3. شنو كيساوي الكوز ديال دو بي سور 3؟ هادي ما عنديش في داك الجدول. اذا شنو غادي ندير؟ خاصني نستعمل العلاقات المثلثيه لي فورمول تريغونومتريك. هاد دو بي سور 3 شنو هي؟ راه هي بي موان بي سور 3. متفقين؟ دونك الكوسينوس ديال بي موان بي سور 3 شنو كيساوي؟ كوسينوس دو بي موان اكس. كوس دو بي موان اكس شنو هو؟ هو موان كوسينوس دو اكس، يعني موان كوسينوس دو بي سور 3. إذا هادي شنو كتساوي؟ هي موان واحد على جوج. بقى عندي 16 ناقص واحد على جوج زائد اي. دابا سينوس دو بي سور 3 اللي هي سينوس دو بي موان بي sur 3. Sinus de pi moins x هي sinus de x. Donc sinus de pi sur 3 اللي هي racine de 3 sur 2.
إذا شنو غيبقى عندي؟ ناقص 16 على جوج يعني ناقص 8. 8 على جوج زائد إي في 8 في لا راسين دو 3. دونك شنو هو الجواب الصحيح؟ ناقص 8 زائد إي 8 راسين دو 3. دونك الجواب الصحيح هو الجواب ب. إذا ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. Si θ d'un nombre réel, alors cosinus puissance 3 de θ est égal à θ عدد حقيقي قيمة كوس دو θ أس 3 هي. alors عندنا مجموعة من الاقتراحات. يعني شنو هي العملية اللي دارو هنايا باش يحسبو هاد كوسينوس بويسونس 3 دو تيتا؟ دارو لا لينياريزاسيون، الإخطاط، تحويل الجداء إلى مجموع. هادي شفناها في لي نومبر كومبلكس، شي حاجة عادية جدا. الوغ شنو غادي نديرو هنايا؟ شنو كنستعملو باش نديرو الإخطاط؟ لا فورمول دولار، صيغة أولار، اللي كتقول ليا بلي كوسينوس دو تيتا كتساوي ليكسبونسيال إي تيتا بلوس ليكسبونسيال moins I θ sur 2 sinus de θ تساوي l'exponentielle I θ moins l'exponentielle moins I θ sur 2I. alors باش نديرو الإخطاط مثلا عندي الكوسينوس في السينوس أو الكوس أو كاري في السينوس أو لا كوسينوس بويسونس 3 في السينوس أو كاري أو السينوس بويسونس 2 ولا هادشي هدا، فكنستعملو لي فورمول دولار. والعملية اللي كنديرو هي الإخطاط، لا لينياريزاسيون. هنا كاينة طريقة تانية باش نجاوبو على هاد السؤال، هي أننا ناخدو قيمة ديال تيتا، ناخدو قيمة ديال تيتا ونشوفو إمتى الكوس ديال بويسونس 3 دو تيتا غادية تساوي وحدة من هادو. ولكن هادي فيها بعض المشاكل، اللهم نديرو الطريقة اللي كنعرفو، ما غاديش دير لينا بزاف ديال الوقت. يعني كنقول لكم اللي كيعرف يحسب بالزربة راه هادشي ما غاديش يضيع ليه الوقت. غادي نحسبو كوسينوس puissance 3 de θ et l'exponentielle I θ plus l'exponentielle moins I θ sur 2 le tout puissance 3 اللي هي 1 على 8 fois A plus B puissance 3 هي A puissance 3. هاد l'exponentielle I θ le tout puissance 3 نكتبها ديريكت هي l'exponentielle I 3 θ بحال هادشي خصني نكون كنزرب فيه. A puissance 3 plus B puissance 3 l'exponentielle moins I 3 θ plus 3AB يعني 3 في l'exponentielle I θ في l'exponentielle I moins θ اللي هي l'exponentielle I 0 اللي هي 1. donc 3AB fois A plus B يعني fois l'exponentielle I θ plus l'exponentielle moins I θ. ثم من بعد كنحاول نرجع مرة أخرى للي فورميل دولار. دائما هذه الفكرة، كنمشي كننشر كنقاد الحساب مزيان، من بعد غادي نعاود نستعمل مرة أخرى لي فورميل دولار. يعني نحاول مرة أخرى، يعني خصني مرة أخرى نحاول نبين هاد لي فورمول هادو. عندي ليكسبونسيال إي 3 تيتا بلوس ليكسبونسيال موان إي 3 تيتا نبينوها على جوج. الوغ شنو كيساوي هادشي؟ هو الكوس ديال 3 تيتا تو سامبلومون. الوغ هنايا نكتبوها بحال هكا، حتى هادي ليكسبونسيال إي تيتا بلوس ليكسبونسيال موان إي تيتا سور 2 هادي راه هي الكوسينوس دو تيتا. غادي غير نقاد الحساب هنايا. الوغ 1 على 8 يعني 1 على 4 في هادشي هذا، ثم هنا كانت عندي 3 على 8 غنبينو 3 على 4. دونك شنو كيساوي هادشي؟ 1 على 4 في الكوسينوس ديال 3 تيتا زائد 3 على 4 في الكوس ديال تيتا. نعملو بواحد على 4 كوسينوس 3 تيتا بلوس 3 كوس تيتا اللي هو الجواب ب. شنو الطريقة الثانية اللي قلت لكم غنستعملو؟ هي نمشيو ناخدو قيمة ديال تيتا. مثلا غناخدو تيتا إيكال زيرو، نمشيو نحسبو كوسينوس بويسونس 3 دو زيرو ونمشيو نحسبوها في شاك شوا من هادوك لي شوا لي عندي ونشوفو اللي غيتساوي. ولكن هنا كاين مشاكل. المشكل الأول هو أنه ممكن نلقى جوج لي فورمول، وبالتالي هنا خصني ناخد اون اوتر فالور. نهضرو على هاد القضية هادي، معرفتش واش غادي تصلح لينا هنا ولا لا. تيتا إيكال زيرو اشنو كتساوي كوسينوس بويسونس 3 دو تيتا؟ كتساوي كوسينوس
دو زيرو بويسونس 3 اللي هي واحد. غنمشي نحسب ليماج دو زيرو بهاد لي فونكسيون كاملين فهاد لي 5 شوا اللي عندي واحد على 8 كوسينوس ديال 3 في زيرو يعني واحد بلوس 3 في الكوز ديال زيرو يعني واحد. شنو تعطيني هادي؟ تعطيني جوج على 8 يعني واحد على 4 وهادي مصالحش. الثانية واحد على 4 كوسينوس ديال زيرو واحد بلوس 3 4 على 4 هي واحد دونك الثانية عطاتني. الثالثة واحد على 4 سينوس ديال زيرو شنو هو زيرو سينوس ديال زيرو هو زيرو دونك هادي عطاتني زيرو. الرابعة واحد على 8 3 في واحد ناقص واحد جوج على 8 واحد على 4 ما تعطينيش حتى هي ثم الاخرى غتعطيني زيرو. اذا صلحت لي هاد القضية. الجواب الصح هو الجواب بي بلا ما نديرو لا لينيغيزاسيون لا اخطاط لا والو. دونك هادي الطريقة اللي مازال غادي نعاودو نستعملوها في نفس هاد لو كونكور. ودابا اون باس على لا تروازيام كيسيون. قبل ما ندوزو لا تروازيام كيسيون انا غادي نفترض واحد القضية اللي موقعتش هنايا. نفترضو بلي هاد لو شوا الاخراني حتى هو عطاني واحد. شنو ندير في هاد الحالة؟ ما بقيتش عارف واش بي لي صحيحة ولا سي لي صحيحة. شنو غنمشي ندير؟ غادي نمشي نحسب ولا ناخد اون اوتر فالور دو تيتا. مثلا ناخدو تيتا ايكالا بي سور دو ونعاودو نحسبو. بالنسبة لهاد لو شوا الاولاني والثاني والرابع هادو مشاو. انا بقى عندي المشكل غير في بي وفي لو ديرني شوا. يعني غادي نمشي نحسب لا ميم شوز بالنسبة لبي تيتا ايكالا بي سور 3. وحدة فيهما تعطيني لا فالور صحيحة وحدة ما تعطينيش وغادي نتأكد من الجواب الصحيح. صافي. الو هذه هي الطريقة قلنا غادي نعاودو نرجعو نستعملوها مرة أخرى. دابا لا تروازيام كيسيون. Alors si x est un réel compris entre 0 et 1, alors la limite, ماشي quand x tend vers plus l'infini, quand n tend vers plus l'infini. راه مهم تردو البال فهاد القضية هادي. La limite, quand n tend vers plus l'infini, de 1 moins x puissance n fois 1 plus x puissance n. alors قيمة النهاية شنو كتساوي؟ رد معايا البال مزيان هنايا. كنشوف لا ليميت شنو فيها، واش فيها ان ولا فيها اكس؟ فيها ان كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. اذا هداك اكس راه عدد. بالنسبه للناس اللي كانوا سيونس فيزيك اولا اس في تي هاد القضيه كتجيهم شويه صعيبه، حيت ما موالفينش على هادشي هذا، ما موالفينش على لي بارامتر. يعني تيعطوكم يعني اون فورمول فيها ان ولا فيها اكس، انت كتعرف فونكسيون وكتعرف اون سويت. اون سويت فيها ان، اون فونكسيون فيها اكس. انا عندي اكس و ان، الوغ شنو غادي ندير؟ هداك اكس راه عدد محصور ما بين زيرو و واحد. متفقين؟ انت باش تهنى حيت هنا اكس محصور ما بين زيرو و واحد، انت غادي تاخد قيمة ديال اكس كيف ما بغيتي. خد واحد على جوج وحسب بشكل عادي. حنا ما نهضروش على هاد القضية هادي. هاد اكس هذا شوفو انت بحال العدد، شوفو غاسين دو دو ولا واحد على جوج ولا واحد على ثلاثة، يعني غير راه ما عندوش علاقة بهداك ان. هنا ان هو اللي كيمشي لبلوس لانفيني. اذا انا غنحسب النهاية ديال هاد لا سويت هادي، لا فاريابل ديالها هي ان، اما اكس فهو عدد. كيفاش نحسبو لا ليميت ديال هاد لا سويت هادي؟ لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني دو 1 موان اكس بويسونس ان فوا 1 بلوس اكس بويسونس ان. عدد أس ان في عدد أس ان. إذا هادي شنو هي؟ هنا متتاليات هندسية. كيفاش كنحسب النهاية ديال المتتالية الهندسية؟ كنشوفو الأساس ديالها، كنشوفو لا غيزون. سي لا غيزون إي كومبري ستريكتومون أونتر موان 1 و 1، راه لا ليميت كتساوي زيرو. إلا كانت كبر قطعة من واحد راه كتساوي بلوس لانفيني، إلا كانت صغر قطعة من ناقص واحد راه كتساوي موان لانفيني. هذا هو لو برينسيپ اللي غادي نعتمدو ليه في هاد لا كيسيون هادي. نبداو بهاد واحد ناقص إكس. باش غادي نعرف أنا هاد واحد ناقص إكس في أي مجال كتنتمي؟ ديجا كنعرف بلي إكس محصور ما بين زيرو و واحد، إذا غادي نأطر هاد واحد ناقص إكس. ألوغ إلا كان إكس كومبري أونتر زيرو و 1، كيفاش نأطرو ناقص واحد ناقص إكس؟ أول حاجة أون أونكادر موان إكس، دونك موان 1 زيرو، et après on ajoute 1 في les trois côtés، تبقى عندي 1 moins x compris entre 0 et 1. إذا واحد ناقص x ولا واحد زائد x محصور ما بين 0 عفوا واحد ناقص x و 1، إذا لا ليميت ديال هادشي هي 0. إذا لا ليميت ديال هادشي هي 0، إذا واحد ناقص x ولا واحد زائد x محصور ما بين 0 و 1، إذا لا ليميت ديال هادشي هي 0. إذا واحد ناقص x ولا واحد زائد x محصور ما بين 0 و 1، إذا لا ليميت ديال هادشي هي 0. إذا واحد ناقص x ولا واحد زائد x محصور ما بين 0 و 1، إذا لا ليميت ديال هادشي هي 0.
بقى ليا هاد واحد زائد إكس. واحد زائد إكس إلا أضرناه بنفس الطريقة عطيني واحد زائد إكس محصور ما بين واحد و جوج. إذا لا ليميت دو واحد زائد إكس بلوس أن هي بلوس لانفيني. إذا هنا عندي زيرو في لانفيني، زيرو في لانفيني، وهادي فورم انديتيرميني. إذا كيفاش غادي نحيدو هاد الشكل غير المحدد؟ تو سامبلومون غادي ندخلو هادشي هذا في أس واحد، راه بزوج بهم أس أن. إذا هادشي كيساوي واحد ناقص إكس في واحد زائد إكس الكل أس أن، اللي هي واحد ناقص إكس أس اثنان الكل أس أن. حتى هادي متتالية هندسية، خاصني نشوف هاد واحد ناقص إكس أس اثنان في أي مجال كاينة. ألوغ إكس محصور ما بين زيرو و واحد، دونك إكس أو كاري حتى هي محصورة ما بين زيرو و واحد. إذا ناقص إكس أو كاري غتكون محصورة ما بين ناقص واحد و زيرو. إذا واحد ناقص إكس أو كاري غادي تكون محصورة ما بين زيرو و واحد. إذا الأساس ديال هاد المتتالية الهندسية محصور ما بين زيرو و واحد. إذا النهاية ديالها هي زيرو. النهاية ديالها هي زيرو. لو شوا سي. نهضرو على واحد الملاحظة هنا، طريقة تانية باش نجاوبو على هاد السؤال هذا. دابا نورمالمون إلا شفنا إكس هو عدد محصور ما بين زيرو و واحد، و إلا قريت لي شوا مزيان راه تيقولو ليا بلي هاد النهاية راه ما عندهاش علاقة بإكس. كيف ما كان إكس من زيرو و واحد راه النهاية سوا غتكون بلوس لانفيني ولا موال لانفيني ولا زيرو ولا ناقص واحد ولا واحد، وهاد لي شوا كاملين ما فيهمش إكس. إذا هاد لا ليميت هادي راه ما عندهاش علاقة بإكس. إذا أنا ناخد إكس كيف ما بغيت، ناخدو إكس إيكال أن دومي مثلا، إكس إيكال أن دومي، وبالضرورة خاصو يكون إكس محصور بين زيرو و واحد، ماشي نمشي ناخد إكس كتساوي تلاتة. إلا خدينا إكس كيساوي واحد على جوج مثلا، واحد ناقص واحد على جوج هي واحد على جوج أس أن، واحد زايد واحد على جوج هي تلاتة على جوج أس أن، نجمعهم في أس واحد، تلاتة على ربعة، تلاتة على ربعة أس أن. تلاتة على ربعة صغر من واحد لأنو المقام كبر من البسط. إذا لا ليميت ديال هادشي هي زيرو. صافي نمشي نختار لو شوا لي هو زيرو. تو سامبلومون ما كاين لا تأطير لا والو. On passe maintenant à la quatrième question. هنايا سؤال عادي جدا، دومين دو ديفينيسيون مجموعة التعريف. ولكن مع ذلك مجموعة التعريف حتى هي خاصني نكون بزاف فيها. غادي نمشي نكتب إكس ينتمي لدي إف يكافئ وهاد التخربيق. نمشي نكتب الشروط نيشان. شنو هما الشروط؟ عندي مقام إذا إكس ناقص واحد يخالف الصفر، و عندي الآلام إذا واحد زائد واحد على إكس كبر قطعا من زيرو، وهاد واحد زائد واحد على إكس نقادها هي واحد زائد إكس على إكس ستكون كبر قطعا من زيرو. هادي دالة جذرية. إذا خاصني هنا ندير جدول الإشارة. غادي نديرو جدول الإشارة بالزربة ديال الحدودية للفوق والحدودية للتحت. عندي إكس وعندي واحد زائد إكس. دونك بالنسبة للأولى كتنعدم في الزيرو، والثانية كتنعدم في ناقص واحد. ألوغ هنا بلوس موان بلوس بلوس موان. إذا إمتى غادي يكون هاد الجداء أولا هاد الخارج هذا موجب؟ هنايا بلوس وحتى في الانترفال موان لانفيني موان زا، دونك حتى هنايا بلوس. ولكن خاصني نرد البال راه مخصوش يساوي زيرو، يعني هاد الناقص واحد ما داخلش حتى الزيرو ما داخلش. وعاد زيد عندنا إكس هنايا ناقص واحد يخالف الصفر، يعني إكس يخالف واحد. نجي نبين الواحد هنايا، ها هو الواحد. الواحد غادي نجي لهنايا وغادي نخرجو، غادي ندير خط متقطع بحال هكا، تبقى هنا بلوس هنا بلوس ولكن خط متقطع. يعني شنو هي مجموعة التعريف؟ موال لانفيني ناقص واحد اتحاد زيرو واحد اتحاد واحد بلوس لانفيني، اللي هو الاختيار أ بي سي دي، اختيار دي. ألوغ مجموعة التعريف ما عندنا ما نهضرو فيها. لا cinquième question. f de x égale x carré moins x fois l'exponentielle 1 sur x. ثم السؤال كيطلب مني قيمة f prime de x. أنا خصني نكون نزرب وما نتسرعش يعني في الحساب ديال لا ديريفي. ألوغ عندنا برودوي هنا f و g، نديريفيو الأولى x carré moins 2x يعني 2x moins 1، نخليو الثانية بلوس نخليو الأولى ونديريفيو الثانية. شنو هي الديريفي ديال ليكسبونسيال؟ هي يو بريم، الديريفي ديال واحد على إكس هي ناقص واحد على إكس كاري
فوا ليكسبونسيال واحد على إكس. هنا كيف ما كنشوفو في لي شوا كاملين معملين بليكسبونسيال، إذن غادي ندير نفس الحاجة، ماشي غير نبدا نحسب، غير نحسب وننشر وهادشي. شنو مطلوب مني في الاختيارات؟ تكون ليكسبونسيال واحد على إكس فشي حاجة غادي نعمل بها. ليكسبونسيال واحد على إكس فوا دوز إكس موان أن بلوس إكس كاري موان إكس في ناقص واحد على إكس. إكس كاري موان إكس في ناقص واحد على إكس كاري هي ناقص واحد زائد واحد على إكس. ناقص واحد زائد واحد على إكس. Alors l'exponentielle واحد على إكس فوا دوز إكس موان دو بلوس أن سور إكس، اللي هو الجواب أ ب س د. دابا لا كيسيون نيميرو 6 رد معايا البال مزيان في هاد التمرين هذا. Si Z est un nombre complexe tel que إذا كان Z عددا عقديا حيث l'argument de Z moins 1 est égal à 2π sur 3 module 2π, l'argument de Z plus 1 est congru à π sur 3 module 2π, فإن قيمة Z هي alors la valeur de Z est. إذا عندي هاد العدد العقدي Z كيحقق هاد جوج المتساويات هادو، أنا مطلوب مني العدد Z. إذا هادي معادلة المجهول ديالها هو Z. كيفاش كنتعاملو مع المعادلات فاش كيكونوا عندي لي شوا؟ راه ما كنمشيش نبدا نحل في المعادله، راه عندي لي شوا، راه الحلول عندي. انا عندي الحلول، إذا شنو غندير؟ يكفي انني نعوض. اذا الا خديت هاد جوج المعادلات هادو وبقيت كنحسب خاصني بزاف ديال الوقت، ولكن كاينه طريقه ساهله بزاف هي انني ناخد لي شوا ونعوضهم. هذه هي طريقه التعامل مع المعادلات في هاد الاسئله المتعدده الاختيارات. إذا شنو غادي ندير؟ ناخدو الاختيار الأول ونعوضوه، إلا حقق لينا المعادلات بجوج راه هو الجواب الصحيح تو سامبلومون. نبداو بزاد إيكال لا راسيون دو 3 فوا إي، يعني غادي نحسبو لارغومون دو لا راسيون دو 3 فوا إي موان 1، وغادي نحسبو لارغومون دو لا راسيون دو 3 فوا إي بلوس 1. كيفاش غادي نقلبو على لارغومون؟ تو سامبلومون غادي نمشيو نديرو الطريقة كيفاش كنبحثو على الشكل المثلثي، la forme trigonométrique. La racine de 3 fois i moins 1. Alors غادي نعملو لو موديل اللي هو جوج في هاد الحالة، ناقص واحد على جوج زائد la racine de 3 sur 2 fois i. Alors هي 2 fois شنو هو الشكل المثلثي ديال هادي هي الكوس ديال بي على 3، وهادي هي السينوس ديال بي على 3، ناقص الكوس زائد السينوس، ناقص الكوس زائد اف السينوس. شنو هو الشكل المثلثي ديالها؟ 2 فوا ليكسبونسيال اي، واش بي بلوس اولا بي موان؟ خصنا نكونو حافظين هادو نورمالمون. موان الكوسينوس دو اكس بلوس اف سينوس دو اكس، هادي كتعطيني بي موان الوغ بي موان بي سور 3، بي موان بي سور 3 يعني 2 بي سور 3. إذا كيحقق المعادلة الأولى. شوفو الثانية، يعني غادي نحسبو لارغومون ديال لا راسيون دو 3 فوا اي بلوس 1 بنفس الطريقة، نعملو بجوج، تبقى عندي واحد على جوج زائد اي في لا راسيون دو 3 سور 2. الوغ شنو هو لو موديول هنا وشنو هو لارغومون هنايا؟ هو بي سور 3. الجواب الصحيح هو الجواب واحد، صافي، لأنه حقق لي المعادلة الأولى والمعادلة الثانية. إذا فهو حل ديال هاد المعادلة هادي. ندوزو دابا لا 7ème كيسيون، حتى هي كتعلق بالأعداد العقدية. Si Z est égal à 1 plus l'exponentielle i θ sur 2, avec θ compris entre moins pi pi strictement, alors le module de Z est égal à إذا كان Z يساوي واحد زائد l'exponentielle i θ sur 2 حيث θ عدد حقيقي محصور ما بين ناقص بي و بي، فإن معيار Z يساوي جوج ولا جوج كوس ديال θ على جوج ولا جوج كوس θ بلوس بي sur 4 الجواب 3، ولا كوس θ بلوس بي sur 4 الجواب 4، ولا جوج سينوس θ sur 2 الجواب 5. إذا هنا هادي اون كيسيون كلاسيك، هادي خصها تكون محفوظة، هادي ليكسبونسيال اي تيتا بلوس ليكسبونسيال اي تيتا بري، سوا نحفظها حتى هي هادي ليكسبونسيال اي تيتا مو ليكسبونسيال اي تيتا بري، هادو سوا نحفظهم أولا نطبق الطريقة فحال ما كاينش فرق ديال الوقت بزاف. أنا غادي نديرها دابا، ما غادي دير لا وقت لا والو، تعميل بالمنتصف، واحد زائد ليكسبونسيال اي
تيتا سور دو شنو كتساوي هادي؟ كتساوي واحد زائد أولا ليكسبونسيال إي زيرو بلوس ليكسبونسيال إي تيتا سور دو. تنعملو بليكسبونسيال إي المنتصف ديال زيرو مع تيتا سور دو لي هو زيرو بلوس تيتا سور دو لو تو سور دو، دا هو المنتصف. أ بلوس بي سور دو فوا يعني تيتا سور كاتر ياك. باش نحصلو على ليكسبونسيال إي زيرو خاص تكون هنا موان تيتا سور كاتر بلوس الأخرى كتكون معروفة هي تيتا سور كاتر. أنا عندي موان تيتا سور كاتر فهنا بالضرورة هي الموان ديال هادي اللي هي تيتا سور كاتر. دونك ليكسبونسيال إي تيتا سور كاتر من بعد لا فورمول دولير هنايا جوج في الكوس ديال تيتا سور كاتر. الكوس ديال موان تيتا سور كاتر ولا الكوس ديال تيتا سور كاتر فحال فحال مكاين حتى شي فرق. دونك نكتبوها في الشكل المثلثي جوج في الكوسينوس ديال تيتا على ربعة في ليكسبونسيال إي تيتا على ربعة. وهنا منمشيش نزرب ونقول بلي راه المعيار هو جوج في الكوس ديال تيتا على ربعة، حيت المعيار خاصو يكون موجب قطعا. متفقين؟ إذا هنا خاصني نمشي نشوف الإشارة ديال هاد الكوس هذا ولا ديال هاد دو في الكوس، يعني الإشارة ديال الكوس. باش نعرف الإشارة ديال الكوس أولا ديال السينوس أولا ديال الطونجونت خاصني نعرف المجال اللي فيه داكشي اللي وسط الكوس أولا داكشي اللي وسط السينوس أولا داكشي اللي وسط الطونجونت. متفقين؟ هنا كنستعملو لو سيركل تريغونوميتريك باش نحددو الإشارة ديال الكوسينوس أولا ديال السينوس في شاك انترفال. دونك محور الفاصل هو الكوسينوس، محور الراتب هو السينوس. عندي تيتا لربعة، بغيت نعرف فين كتنتمي. عندي تيتا محصور ما بين ناقص بي و بي، إذا خاصني هنايا تو سامبلومون نأطر تيتا إي كومبري أونتر موان بي إي بي، إي دونك تيتا سور كاتر إي كومبري أونتر موان بي سور كاتر إي بي سور كاتر. دونك هادي زيرو هادي بي سور دو، هادي موان بي سور دو. فين هي موان بي سور كاتر؟ كبر من موان بي سور دو، إذا هنا موان بي سور كاتر و بي سور كاتر هنايا. شنو تلاحظو هنايا في هاد المجال هذا الكوسينوس مالو موجب، الكوس موجب. متفقين؟ إذا في هاد المجال الكوس موجب، إذا فعلا هذا هو المعيار. ولكن هذا مكاينش في لي شوا. هنايا راه غلطت في السؤال، ماشي مشكل، غير نفس الطريقة. هنا غلطت في السؤال، يعني في العدد زائد راه ممطروحش بداك الشكل. نورمالمون عطاو واحد زائد إي في ليكسبونسيال، واحد زائد إي في ليكسبونسيال إي تيتا على جوج، واخا نفس الطريقة. ولكن باش نستعملو تقنية التعمير بالمنتصف خاص تكون عندنا مكتوب على شكل ليكسبونسيال إي إكس بلوس ليكسبونسيال إي إيكغيك، ماشي بلوس عدد في ليكسبونسيال إي إيكغيك. لذلك تو سامبلومون هاد إي في ليكسبونسيال غادي نكتبها على شكل إكسبونسيال. دونك واحد بلوس ليكسبونسيال بلوس إي في ليكسبونسيال إي تيتا على جوج، الوغ هادي كتساوي واحد بلوس إي هي ليكسبونسيال إي بي سور دو، دونك تبقى لي ليكسبونسيال إي تيتا سور دو بلوس بي سور دو. الوغ نعملو بليكسبونسيال إي المنتصف هنايا، هادي بعدا هي ليكسبونسيال إي زيرو بلوس ليكسبونسيال إي تيتا سور دو بلوس بي سور دو. المنتصف هو زيرو بلوس بي سور دو بلوس تيتا سور دو لو تو سور دو، اللي حسبناها في الاخر هي تيتا على ربعة زائد بي على ربعة فوا ليكسبونسيال إي. باش نحصلو على الزيرو خاصنا موان ديال هادشي هذا، باش ملي يتجمعو يعطوني ليكسبونسيال إي زيرو، يعني موان تيتا على ربعة موان بي على ربعة بلوس الأخرى كنستنتجها هي ناقص هادشي، يعني تيتا على جوج ولا تيتا على ربعة زائد بي على ربعة. ثم من بعد لا فورمول دولور، يعني جوج في الكوس ديال تيتا على ربعة زائد بي على ربعة في ليكسبونسيال إي تيتا على ربعة زائد بي على ربعة. هادي ما نقدر نقول عليها بلي راه هي لا فورم إكسبونسيال حتى نتأكد من لو سين ديال هاد العدد هذا. إلا كان هاد العدد موجب فراه فعلا هذا هو المعيار، إلا كان سالب خاصني ندير واحد لا موديفيكاسيون باش نحدد المعيار. غادي نمشي نأطر هاد تيتا على ربعة زائد بي على ربعة. قبيله أطرنا تيتا على ربعة، لكن دابا خصنا نأطرو تيتا على ربعة زائد بي على ربعة. قلنا تيتا على ربعة راه محصور ما بين ناقص بي على ربعة و بي على ربعة، أون ناجوت بي سور كاتر في لي دو كوتي، غندير تيتا على ربعة بلوس بي على ربعة كومبري أونتر زيرو إي بي سور دو.
ثم نرسم le cercle trigonométrique et je vérifie le signe de la fonction cosinus dans l'intervalle 0 pi demi. Alors في 0 بي دومي الكوس موجب، إذن فعلا هاد جوج في الكوس ديال تيتا على 4 زائد بي على 4 راه هو المعيار، و تيتا على 4 زائد بي على 4 هي تيتا بلس بي سور 4. إذن الجواب صحيح هو الجواب سي. ولكن دابا غادي تقولوا إلا كان هاد العدد هذا سالب شنو هو المعيار؟ شوف معايا، مشيت أنا درت هاد الخطوات هادو ثم لقيت في الآخر مثلا جوج في الكوس ديال شي حاجة سميها مثلا إيكغيك في ليكسبونسيال إي زد في الآخر، يعني لقيتها في هاد لا فورم هادي بحال هادشي كيفما لقينا هنايا. ثم ملي شفت الإيكغيك لقيت بلي الكوسينوس ديال الإيكغيك راه سالب، يعني هذا راه ميمكنش يكون المعيار. أشنو كندير في هاد الحالة؟ تو سامبلومون كنضرب في ناقص جوج المرات، هي ناقص ناقص جوج في الكوس ديال إيكغيك في ليكسبونسيال إي زد. هاد الناقص الثانية غادي ندخلها في ليكسبونسيال. شنو هي ناقص؟ هي ناقص واحد هي ليكسبونسيال إي بي، تبقى ليا ناقص جوج في الكوس ديال إيكغيك في ليكسبونسيال إي زد زائد بي. هادي هي لا فورم إكسبونسيال. شنو هو المعيار؟ هو ناقص جوج في الكوس، هو ناقص جوج في الكوس. وشنو هو العمدة ولا الارغيومون؟ هو زد بلس بي. في هاد الحالة زد كان هو هاد تيتا على 4 زائد بي على 4. متفقين؟ هادي هي. حنا ما كنحتاجوش المعيار في هاد الحالة هادي. المهم لقيناه سالب، المعيار راه هو ناقص هادشي. أما إلا احتاجينا الارغيومون هنا في خاصنا نزيدو بي هنايا، جات من هاديك الناقص لي زدناها لديك الناقص الثانية لي ضربنا فيها. Alors ندوزو دابا لا كيسيون 8. Alors cette limite est égale à هذه النهاية تساوي la limite quand n tend vers plus l'infini de n moins 1 sur n plus 1 le tout puissance 2n. دائما النهاية اللي فيها المتغير كاين في الأس خاصني ضروري ندوز لا فورم إكسبونسيال. دائما التعويض المباشر يعطيني الشكل غير محدد. كيفاش ندوز ليكسبونسيال؟ أ أس إكس شنو كتساوي؟ هي ليكسبونسيال إكس ln دو أ، هي اللي غادي نديرو هنايا. ألوغ n moins 1 sur n plus 1 puissance 2n. شوفو معايا عندي المتغير في الأس، هادشي كيساوي ليكسبونسيال إكس في هاد الحالة شنو هو 2n، و أ هو n moins 1 sur n plus 1. دونك ln de n moins 1 sur n plus 1. من بعد هادشي اللي وصل ln لاش كيقول؟ هادشي اللي وصل ln كيقول لواحد فاش n كيقول بلوس لانفيني، n ناقص واحد على n زائد واحد كيقول لواحد. إذا هنا خاصني نتفكر هادي ln دو إكس كون إكس طون فيغ 1 كتساوي إكس ناقص واحد. هادي غتعطيني الجواب، مكاين لا ضرب لا قسم لا والو. هذا كيتسمى لو ديفلوبمون ليميتي. هذا كيتقراو في نيفو سوبيريور، ولكن راه ممكن تستعملو لأننا كنحتاجو غير القيمة في الآخر. إذا غادي نستعملو هاد لو ديفلوبمون ليميتي، ولكن غتقول لي هنا إكس طون فيغ أ، ولكن هنا عندي أن طون فيغ بلوس لانفيني. راه مكنشوفوش هداك أن، كنشوفو غير داكشي اللي وصل إلان كامل، أن موان زان على أن زائد واحد. هادشي كامل كيقول لواحد فاش أن كيقول بلوس لانفيني. إذا هادشي كامل هو إكس، هو اللي كنقول عليه إكس. إذا هادشي كامل غنعوضو بإكس ناقص واحد، يعني بهادشي ناقص واحد. تبقى ليكسبونسيال دو زان فوا ان موان زان على ان بلوس ان ناقص واحد، اللي هي ليكسبونسيال دو زان ان ناقص واحد. هنايا غادي نوحدو المقامات، عطيني ان ناقص واحد ناقص ان ناقص واحد، ان ناقص واحد ناقص ان ناقص واحد هي هاديك على ان زائد واحد. هادشي من ان ناقص ان غتبقى ليا ليكسبونسيال ناقص جوج في جوج ان، يعني ناقص 4 ان على ان زائد واحد. الوغ ناقص 4 ان على ان زائد واحد كون ان طون فيغ بلوس لانفيني أكبر درجة على أكبر درجة هي ناقص 4. إذا هادشي كيساوي ليكسبونسيال ناقص 4. الجواب الصحيح هو الجواب السي. إلا مشيتي تضرب وتقسم ودير هادي ودير هادي ودير هادي غادي تضيع الوقت. إذن من الأفضل أننا نكونو ضابطين مزيان لو ديفلوبمون ليميتي
إذا هنايا نساليو لا بروميير بارتي. الحصة الثانية غادي نديرو فيها لي كيسيون من 8 حتى ل16. إذا هنا كتكون سالات الحصة. السلام عليكم ورحمة الله.